عليكم البنات، كي داير؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى لكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم البنات جيت بغيت نشارك معكم واحد الفيديو اللي مفرح، لان بعدا غادا نصورو. انا فرحانة فرحانة فرحانة، ما قاداني فرحه. كنتمنى البنات تدعموني ب like، partage، بشي تعليق زوين، وقولوا لي مبروك، الف مبروك، غادا نولي عمه المرة الثانية ان شاء الله. يلا البنات، غادا نوجد معكم حقيبة الولادة ومشتريات اللي شرينا للام وشرينا للوليد الصغيور. ما غاديش نديو كلشي للسبيطار، mais غادا ندير معكم الحقيبة ديال الولادة وفي نفس الوقت المشتريات. يلا البنات، خليكم على الفيديو. نتوما البنات، انا غادا نشارك معكم الحويجات، في نفس الوقت غادا نقادهم، وخليكم مع الفيديو. هانتوما البنات، اول حاجة غادا نشارك معكم هاد اللبيسه اللي كتجي على حساب 3 pièces، فيها الطرطاقه وفيها هاد اللبيسه هادي وفيها الطاقية ديال ال bébé. ان شاء الله يا ربي، قالوا لنا غيكون وليد، نتمنى صوره مكموله والفكاكه على خير، واي وحده ان شاء الله بغات الدريه الصالحة الله يعطيها عليها، وكنتمنى الخير للجميع. هانتوما البنات، خديت على هذا الشكل هذا، خديت ثلاثة البياسات، خديت هادي وخديت هادي. عطيني الراي ديالكم واش عجبوكم البنات ولا لا. هادي في الشيبي une couleur une، وهادي فيها plusieurs couleurs. هادو البنات كنت خديتهم من ايسي والكيكي، كانوا هادي promotion بوحدها وهذا promotion بوحدها. المهم هادو كاملين البنات، انا غنوريكم الطريقة كامل. غادا ندير، غادا يتصبنوا وعاد غيلبسهم ال bébé. هانتوما البنات، كندير بحال هكا. بعدا خدينا les couches اللي غادا نستعملو لل bébé ديالنا. غادا ندير ليها بحال هكايا، غندير الطبيقيه والطرطاقيه. هادشي راه البنات كما كنقول لكم راه غيتعاود يتصبن، غير بغيت تاخذوا فكرة، وهاد الفكرة اللي غادا نشارك معكم كنتمنى تنال الارضاء ديالكم. هانتوما البنات، وهاد البلاستيكات البنات راه كاينين البلاستيكات كيتباعوا عند الدراري، عند داك المستلزمات ديال الدراري الصغار. انا عندي هادو في الدار، قلت علاش ما نجربش انا هاد. هانتوما البنات، كتجي بحال هكا اللبيسه اللي غيلبس الدري، الطرطاقيه، الصباعيات، كلشي هنايا كتجمعوها في هاد البلاستيك. هذا غذائي، كاين اللي كيكونوا ديال المستلزمات ديال الدراري الصغار. المهم كفكرة هذه بحال هكا، ملي كتولد المراة وداكشي بلا ما تبقى فينا هما الحوايج، فينا هما الحوايج، ها هما الحوايج مجموعين ناضيه. ماشي، غادا نعاود نشارك معكم لبسه واحدة اخرى بحال هذه مثلا، نديروا لها الطرطاقيه الاخرى. هادشي كما قلت لكم هاكا مسرحه معاها كوشة، مازال غنديروا لها الطاقية ديالها، غير كفكرة وصافي. نعاود نديروها في البلاستيك، كتجي بحال هاد الشكل البنات، ها هما كيطباو ناضيين الكوشة بالطرطاقه باللبيسه بالطاقيه ديالها، كتخشى في البياسه بحال هكايا، ندير الهواء. هانتوما البنات، نكمل مع هذه نفس الطريقة، طرطاقه، طويقيه، الكوشة. بحال هكايا البلاستيكات. هاد اللبيسات كاملين البنات فيهم صباعيه منهم فيهم، عجبوني، لقيتهم في ايسي والكيكي، موديلات زويونين، قلت ناخذهم لولد خويا بصحته وراحته. انت البنات ضروري القماط في اي دار مغربية كاين القماط، ما تقولوش ليا ما كنقمطوش ولا شي حاجة، حنا تربينا بالتقماط. وغادا نربيو وليداتنا بالتقماط. ها هي البنات بال rouleau ديالها. لا بغيتو الاثمنه خليو لي في التعاليق، نخلي لكم الاثمنه ديالو. ها نتوما البنات كاينين هاد السريبيتات هادو خديناهم البنات 600 ريال، بقيت عاقلة عليهم 600 ريال. كاينين الالوان، كاينين حتى في البنات. غناخذ منهم بحال مثلا هذه ديال سميتو حقيبة الولادة، ناخذ غير سريبيته وحيده نديها، وهادشي نخليه حتى من بعد. غندي البنات lingettes، غندي هادشي كامل ديال الدري الصغير. هانتوما البنات اول حاجة غادا نشارك معكم حويجات ديال الام ديالو، حتى هما ضمن حقيبة الولادة، حيت المرات خويا كتفتح كدير القيصري، يعني كتفتح قيصري césarienne، كيطلبوا لهم ضروري بيجامه طويلة، يعني ضروري كتمشي مع البيجامه هذه كتكون ديال العملية. ان شاء الله بالفكاكه على خير وبصورة مكموله يا ربي. ومن بعد البنات ملي تخرج من العملية ان شاء الله غادا تلبسها هاد البيجامه هادي حتى هي خديناها لها، هادي خدينا لها من G5 البنات. اللي بغى العنوان او السيد اللي خدينا من عنده البيجامه خلي لي تعالى. زويونه البنات ها السروال ديالها كتجي على الشكل هذا، طبعا مزيان باش ما تشدش ليا مسافة كثيرة. انا نوريكم البنات شنو غندير بالنسبة للام هذه. هانتوما البنات بالنسبة للبيجامه غادي نزيد معاها الدرة ديال حياتي ضروري، غادي نزيد معاها تقيشرات. هادشي كامل نقول لكم البنات هادشي راه غيتغسل عاد غادي ترجع عاوتاني الحقيبة ديال هذا التقشيره. الملابس الداخلية البنات، بالنسبة للملابس الداخلية البنات كما كنقول لكم ديما المراة اللي كتفتح يعني كدير قيصري او césarienne ضروري البنات ما يكون slip او يكون عريض، يكون باش ما يضركش في هاد البلايص هادو داك الغراز وداك الشيء. يعني اللي مجرب غادي يعرف هاد المعلومة هادي. غادي نجمع هكاكا. ها هو الشال ديالها غنوريه لكم البنات. هذا الشال اللي غدير معاه، هذا كاين الشال، الملابس الداخلية، التقيشرات، الدرة ديال حياتي، وكاين الدوني والبيرميده ديالها. هانتوما البنات هذه غنخليها هي الفوقانيه، غندير هذه اللي تحتاج بحال هكا. هذه تنديرها في الجهة الاولى. نتوما البنات بالنسبة للام راه ضروري كدي مع واحد الكوشات اللي كيكونوا كبارين. داك اليومين الاولى كيكونوا تيطلبوا لها جوج كوشات، ضروري البنات كدير كوشات باش راكم كتعرفوا ما كتقدش تنوض، يلا كتبالي مع ولدها، يلا شحال من حاجة. راه الناس اللي مجربه هي اللي غتفهمني وغتفهم القصد ديالي. بالام البنات راه خدينا لها جوج بيجامات، على البيجامه الثانية كنتمنى تكون كتبان لكم. هانتوما فيها واحد الدونتيل، واحد من هنايا. زوينين البنات. اللي بغى السيد اللي كناخذ من عنده البيجامات يخلي لي التعليق ونعدلو المحل. كتجي شوية بالصفرا طويلة مئدبه. هذه البنات غندير مع الدرة ديال حياتي ال doré، غندير معها تقشيره، وغندير معها ال doré. السروال البنات راه بحال الاولى، bisou bisou وخفيف ورطيطب على اللحيمه. بحال الدري الصغير، يعني كيكونوا بلا ما تبقى تقلب فين هي هادي فين هي هادي فين هي هادي. هادي هي الحقيبة ديال الام. انا درت لها جوج لبسات ليا والوليد الصغيور. كنتمنى تكون الصورة مكموله كما قلت لكم والفكاك على خير. درت الكوشة الاولى هنا مع البيجامه الاولى، والكوشه الثانية مع البيجامه الثانية. بالنسبة للبنات باقي المشتريات كما الدري الصغيور خدينا ليها البنات هاد الكويشه ملي يخرج ان شاء الله من السبيطار. هادي عرفتي كي دايرة من هنا البنات، رطيطه وسخون، وال design ديالها زوين زوين زوين. هانتوما البنات كتجي هكا، هادي ديال الدري الصغيور. هادي عاوتاني البنات هاد ليزار اللي كيكون بالمخده ديالو، مخده. هذا ليزار نتوما البنات خليكم معايا. خدينا ليه فوطه او peignoir ديال الحمام اللي يغسل. هادو من ضمن المشتريات ماشي ديال حقيبة الولادة البنات، هذا ديال الفوطه. فيها الخرقة ديال الصابون طيب البنات. خدينا لها في اللون ديال البيج. خدينا هاد الكرشه البنات رطيطبه ضد الحساسية، رطيطبه رطيطبه فليونه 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 البنات كتحمق. هاد ال design ديال الدبيب. مئدبه وزوينه. كنتمنى البنات تدعيو معاها بالفكاك على خير بصورة مكموله، ودعموا هاد la vidéo ب like partage وبتعليق زويون. هادي ما نديوهاش معانا للسبيطار، غنخليوها. بالنسبة للبيجامه ال blanc cassé البنات، هذا هو الشال ديالها الشيبي. هادي مازال نعاود نطويهم. الصندال بلاتي. خدينا ليها البنات هذا ال sac هذا 3 pièces، ها هو فيها ال design ديال الدبيب بحال الكاشه، هذه ديال الرداعه. وهذه sac صغيور كدار فيه couche رضاعه، واحد الفراش صغيور. كيجي معاهم هاد الفراشة البنات، لا كنتي فشي بلاصة وبغيتي تبدلوا له الكوشة ديالو. لون البيج هادو في الضمن ديال المشتريات، ماشي ديال حقيبة الولادة. بالنسبة للام ديالو غادا صوبنا لها الجلابه، هانتوما البنات. صوبت على هذا الشكل هذا. ضروري جلابه ديال بني تخرج من السبيطار تلبسها. كاين اللي كيمشي لل clinique، كاين اللي كيمشي للسبيطار، كل وجهه ديالو. غادي نخليها هكا مسرحه. وهذا الشغل ديالها البنات، حيت ما عنديوش لها في الاول ديالهم، حتى حيت هي كتولد قيصر يعني ما كيخرجوهاش في نفس النهار. هذا الشال البنات ال dégradé ديال الخياطة. وهذه البنات الصنداله، صنداله بحال اللون ديال الجلابه. وباقي هنا عندها الملابس الداخلية وعندها تقيشرات باقي، وعندها من التوجد اللي وجدات البيبي ديالها الله يخليه ليها، وتشوفوا بالصحة والسلامة وبطولة العمر يا ربي وبالرزيق يا ربي. هاد القفيطين تحيتيه يبغيو يمشيو عندها الناس تلبسها بهذا اللون هذا. وصافي كنوجدوا les couches. بلاتي نوريكم واحد ضروري البنات من السكاته، وهاد اللعيبة ديال السكاته ها نتوما كما كتشوفوا كتجي على هاد الشكل هذا، خديناها لها في الشيبي والبيض. الرضيعة البنات خدينا ليه الرضيعة اللي يكون ضروري ملي كتكون كتولد القيصري ضروري واحد النهار كيشرب الماء هذاك الحليب الاصطناعي. هذا من حقيبة الولادة البنات. نتوما البنات غادا نزيد هنايا الكاشه وليزار ديال التربية. هذيك الملابس الداخلية والتقيشرات اللي بقاو غادا نزيدهم هنايا بلا ما نحتاج نوريهم حتى همايا. انا عطيتكم غير مثال وفكره ديو على داك الملابس الداخلية العريضة، يعني ماشي يكون slip عادي ولا يكون slip عريض، بالعربية slip عريض ويكون كبر منك. هذه فكرة. انا حيت ملي كنت فتحت على الكيس كان فتحوا لي بحال شكل قيصري، كنت ما قدرتش على ال slip العادي. كنتمنى البنات هذا الفيديو ينال الارضاء ديالكم ويعجبكم، ودعموني ب like partage وشي تعليق زويون، وبغيتكم تفرحوا معايا لولد خويا جديد. من بعد نقول لكم السمية ديالو. مازال ان شاء الله غادي نشارك معكم بزاف ديال الحويجات. كنتمنى البنات تبارطاجيو لي هذا الفيديو تعليق زوين وبال partage. نسيتو البنات ما وريتكمش هادي. وحاجه واحدة اخرى، جونسون والرويحات والبوربو والكريم تادي نسيتها من المشتريات ديال ال bébé والصويبينه ديال الغسيل. اللي بغى الاثمنه كما قلت لكم. يخلي تعليق. يلا البنات حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.